السلام عليكم، مساء الخير جميعا. من أسماء الله سبحانه وتعالى الرحيم، ولن تجد أحد أرحم بك من الله سبحانه وتعالى. الله أرحم بك من أمك وأبيك وأولادك وكل أحبابك. لا يمكن أن تجد أحدا أرحم بك من الله سبحانه وتعالى. ومن رحمة الله أنه إذا رآك تحاول أن تصلح العلاقة معه، تحاول مرة ومرتين وتجاهد نفسك، فإنه يعينك ويصلح حالك ويصلح علاقتك معه سبحانه وتعالى. يقول جل وعلا: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. لأنه هو الرحيم. إذا رآك تحاول مرة ومرتين، فأنا أنصح نفسي وإياكم يا إخوة بالمحاولة. حاول أنك تضبطها مع الله، حاول أنك تصلح العلاقة مع الله، حاول أنك تطلب الهداية، أسلك أبوابها، أطرق أبوابها، أسلك سبلها. حاول أنك تقترب من الله بتسبيحة أو تهليل أو قراءة قرآن أو ركعات أو دعوات. اقترب من الله أكثر. حاول أنك تتخلص من الذنوب والمعاصي. حاول، جاهد نفسك، جاهد. لما تحاول مرة ومرتين وثلاث، الله سبحانه وتعالى الذي هو أرحم بك من كل أحد سيعطيك الهداية. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.